رجيت ما يطاح تمديدني يا بالله بعكي زردة صوتها تحوش كنت في القلب نفضين عزكم كفاءة ميادو السلام زربر وتوج مالنا بارمادو رجيت ما يوصلنا تنادو كينو حسب فقبرنا القدو التحل وشنا السدنيو نخن كذا جمنا تزاريو أسمر عود ترو رجيت ما يطاح تمديدني يا بالله بعكي زردة صوتها تحوش كنت في القلب نفضين عزكم كفاءة ميادو السلام زربر وتوج مالنا بارمادو رجيت سلام حوات عادل لكم السلام بايدو ويتاخ بزري تدخل حفحفا كبلا ميلي كون عليه ميلي بناي مستقيركن بناي حشش 10 ايرو 5 ايرو يمكن كل شيء اصلا يقرأتها برأبي الكون اللغنا درجة يقرأتها بالكون اللغنا نحن قومي كنا الجو بدأ يديها عتاود زختم عاد زي كله مارت نقول إرخاوي نتد سمعة عاد زي كله سب سمعة من يعطو عاد زي كله زختم تكين حدث نتكال السب ما تهر ما يأخذ لها إتكي ودسو دول هاي الزمان نحاده صارتي سانكالو كم تاد الصرافة والتخلبي لك والتشرمات لك الحرقة تكون الصرفة قدرت يكون ملي نصرف يكون ملي ودي قدر للسبي متستعطين زلي كأوز حالة هي كانت صرفات نيركاي هاجي ونيلك كتحاسس للزلقة والدروشن زختام عددي بلدو قردو كم يوم غرباتشن الكلام عليك أوكي كم حجي من اللي بعلي ليني أنا تقرأ وايدو أنا خمسة قلة يمالك كاب تقرأ ولا يمالك نسخاتكم كيف مين اللي يزبله يفلت نزل سد الشرد عن تقولوني ركض كم يركض على كوربير كحجي أبهاجر أو كحلبا كم تفعله أبهاجر بحبا يلا بنجرا حجي دم نحن أخنا كذا كجاني أبوتاتنا سوسان حمشنا عمت قبض حج علت أبجمبار طلع يزلوا مالك سراوي تمريحهم زقطوا أبوتات يزلونا بس ها تحبي خاب صدرها خنكا ذكر سوات خنكا بس ولا كحبي بايتات باليزة ثم هذا خلت كما بانديرات حبيهم عيسى بانديرات حجهم بخدو كذا عبير انت تقفوها حقنا كبيرهم نحن قلنا حقنا تينا نبر زما سميدا زما بحنساب على معي سلام حوات عبد لكم السلام بايدو ويتاخ بزري تدخل حفحفا كبلا ميلي كون عليه This is exactly what I mean when I say it. So أما جمرت أنا عقام سيلومي and that's the حسيب كله There's no through road. Who said D in the trap, guys? Thumbs up. And the reason why
light D is because this road sign here is no through road. And if you actually turn this road sign to the left like this, you can see it. سلام مرحبا حوكم عفور قدر مع السلام كميكم لكم الحمد لله هل نعم عايزين نشرح كف قبل حجي مرني الو نكرس لجيرو نادي شريل ولو شبو هذا استنى لك هذه مسكيرو كم زم سفارات رئيسندي زم حنقلات غارني معلومات يتايب لنا حدا يوناس يلني استراوي انت حقوسي يلني
تاي حبس تاي صبو تاي دوقت كيرس كذا سربيت وتجيب لين تاي كيرس كذا سربيت أما بموضوع يحزن مالتي وين نفرطن عندهم أنا تاي ما ملكتني لهم ولا لهم تاي كم ناي بقي ناي سجى خسر قريت ولا دارا زي ما تعتروا لهم تاي ملكتني أدي شعب غيركم بس غير ترى فينا خمس زبلنا راسي أنا عجز بقى وصل ناتو ما تي ينعرف سمعنا إن أقوى ناتو تسبب إلى تباهر لهم تسبب نايتك تقريبا أبستمسنا إبر هذا تي أنا ولا دحين ولا تقاوم ولا ما ودي منيج ودي أنا ودي جاني ولا ودي بويا يعني تو ويكا مزوت الله ينعي ودي جانو أنا كني كده ودي جانو أصلا ما يرترى خمسين كان دبل سنة حساب دلوسة كما يكقام يكل كدقت هاي كذا هاي تفضل نجار كي يقولون زي أنا أنت مش كم بعد زي ما بقول لك ما يتعامل على تسيل كذا زي ندحرك من لاشي نقولون إلا إن قدم كدم نسحب على تنير ناقو زي كما سبيبو سيلو خطرك أخذ عرب نجمر ريا قريفنا توتال أكيد أنا حنتك لطيف شاري ولا شيء أنا قد كذا سب ولا سنة حساب كذا والله سيل كان نسبي خلا لاي كان ذا عينة مخ حجراوي جمدلي لخا أسلام أبي أترى مثلا الكندول ماني زي كان ذا عينة أبي أخي بار مقام متقف كله سنة سرعة أنا هذا يقولون ini ada melentar sekali. Nanti sih kita kemarin sekolah amsada. Kami kan ada naik kami harus cek kamu kan haji kamu kamu. Mau mana saya ibu kamu ada segalanya kita politik kasar ada betul. Nah tak boleh cakap. Saya kalau tadi cek salam jalan salam gubern salam curang saya kalau tadi. Zaman biar terang dulu Muslimin nawi kat segera dah hidup dah. من يزي تعمي تسب سمع على يقرأ تنزع على السلامة تنزع على أحد الناس ما يتجسبي ويكادير السلامة خمسة نبى تحفظ هنا رقم بعلبي فطونا قريب لهم نبى حكي عقد كبارة مالهم يعني أنت مع اللغانة؟ وعند حاقفهم دخلوا بساعة رينا قصما يفلت قال يفلت صباح يكون أبدي مش كذا كان نتاو يرجعني أتصل بلوك داخل لكي ألو أنا حمام دلو سواتين شيل عجي وشيل كي له مع ذلك بقعد على هالتقعكم من التليجرام رين عندي ناتي زين سنتين حمام لا داي ولا عند بلوك كله مرجين قليل كنت هذا عندك مين ندرك نجر في الرواية اللي أبغى تعيدنا فوق أقول لك في لا يتغير ضرب على هذا ما حاجة زين قديم مثلا هذا عادي أنا أقول ولا قندري ونعمل كتننا because نزل يرتاح سبعيمانة قال خلاص ولا يرتاح سواي وهنا هذا قوم غربان ودايد مسلك أنا كو ولا تزاروا تقرنياتين تشعت بير دي أمنا بير تراب لكانه إيرتراوي أيقونين تشعت رد اللواء التهاجر كأمن ذيك التقوينه إيرتراوي كونان أنا ناي تقرنيات راح أخذ رأي لسي بس تقرنيات رتاقوي كونان دوال العنير أهم فلتر قالت وصلهم سيدا ولا بقدمها مسلم ساعته وتأخذ فلتر قراته. طبعا عليه حق كده فوض عليه مسلم سلمهم. ده تليكم عاي تاي مرعون لهم ده غيرهم.
تليفون كده دايزي غير ما كاي انت كم ده كبر قال لك كم يا ذا شغل كذا ما لسه كان تصور حاجه تزاربه بهذا الحاجه دينا